مولاي صل وسلم دائما أبدا صلوا على الحبيب صلى الله على محمد. اللهم إني أسألك خير المولد وخير المخرج بسم الله ولجنا وبسم الله ولجنا وعلى الله ربنا توكلنا صلوا على الحبيب مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في يدفيه قبل من يعمل ويشوفون من الهم الجاهل سيدنا جزاء الله المتقين لكن صبر तब भी सादत किराम जात हों या रहमुल्लाहिमीन के हवाले मुझे لليتامى دفاع حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه बिना रोजा इफ्तार करना चाहिए محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل علي يا ربي سلم علي يا ربي صل عليه صلوات الله عليه